هاي جايز اخوان ديالنا، مرحبا بكم ومرحبا بالجميع متتبعين ديالنا ديال القناه وداخل الوطن وخارج الوطن ان شاء الله. الاخوان ديالنا ديما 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 في عالم الطيور، عالم الحيوانات، نحاولوا نوصلوا لكم بزاف المعلومات اللي تقدر تستافدوا منها ان شاء الله. قبل ما ندخلوا الموضوع ديالنا نولعكم معنا الاوراتريكس دوبل هيد. كيتكلم مدريسي ما شاء الله، يطلع في اليد كلشي طلع معلم عربوسه بوش يتكلم وكل شيء. ان شاء الله غادي نوريكم، ان شاء الله غادي نديروا حلقه خاصه على الطريقه كيفاش تلقين ديال الامازوني، لان طريقه التلقين الامازونيه مختلفه شويه على الكري دي غابو. وان شاء الله اليوم غادي نتكلموا على بزاف ديال الاسئله اللي طرحوها لنا الاصدقاء ديالنا واللي بغاو يعرفوا الاجابه ديالها. وان شاء الله نتمنوا ان نكونوا على حسن الظن ديالكم. اخوان ديالنا، قبل ما ندخلوا في الموضوع ما تبخلوش علينا بسبسكرايب، لايك، خليونا كومنتيرات ديالكم، الاسئله ديالكم ان شاء الله. وكذلك اللي باغي يعرف شي حاجه ولا هذه ان شاء الله كنجمع الاسئله ديالكم ونحاول نديرهم في واحد الحلقه خاصه ان شاء الله. بوسه بوس يلا طلع. الاخوان ديالنا نولعكم كذلك قبل ما ندوز. ما شاء الله معايا هذه ديال واحد الصديق ديالي، ايش بيبي كري دي غابون، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، الله يحفظك. نتمنى الاخوان ديالنا كاملين يكونوا كيتولعوا معنا. انا كنبغي نشارك معكم الولاعه، كنبغيو كذلك كلشي يعني يا ربي كلشي يتولع وكلشي ان شاء الله كلشي غادي يتولع ان شاء الله. الاخوان ديالنا غنبداو. اول حاجه اللي سقساوني فيها الاصدقاء ديالنا ويسقساونا فيها الناس بزاف بحكم هاد التجربه اللي ان شاء الله طلع بحكم اللي يعني الناس بزاف اللي خافوا بزاف ديال الحاجات. شحال من واحد سقساني يعني وتم غنحاول ندخل شويه العربيه الاخوان باش كلشي يفهمنا، باش ماشي اخوتنا المغاربه يفهموا، باش تاخذنا كذلك الاخوان ديالنا في دول اخرى نتفهموا كاملين ان شاء الله. الاخوان ديالنا يعني هذا الوقت وهذا الفصول واش مسموح فيها الاستحمام ديال الطيور، واش مسموح فيها الاستحمام ديال جميع انواع الطيور. الاخوان ديالنا هذا فصل الخريف. فصل الخريف هو صعيب شويه الاخوان، اللي انا ننصحكم تبعدوا من الاستحمام ديال الفريخات ديالكم. علاش؟ يعني الهواء كيتقلب، ونعطيكم الاوقات ديال الاستحمام، الوقت كيفاش دير استحمام الطير ديالك. اول حاجه الاخوان خصو يكون النهار ما فيهش الهواء بارد، ولا البدايه ديالو بالهواء، يعني يكون واحد الريح ولا التقلب ديال الهواء. حاول تشوف هذا الشيء هذا مزيان، عاد خرج الفرخ ديالك على برا ودوش ليه، لان هذا الوقت هذه صعيبه. هذا الوقت هذه كيمرضوا فيها الفرخ بزاف، لان كتكون واحد المرحله ديال تغيير الريش كذلك، وبزاف كتكون المرحله الاخيره ديال تغيير الريش. الاخوان ديالنا الحاجه اللي بغيت نزيد نوصل لكم هي ان الفصل الصيف يعني خرج تقريبا، وغادي يعني راه ماشي بحال قبل كنتي كتخلي تجيب الطير ديالك حتى العصر ولا مور العصر وتخلي الطير ديالك عادي ما تخاف والو في الصيف. دابا الخريف الساعه ديال هذا الخريف هذا الفصل هذا عندنا ابتداء من الاخر ديال تسعود، يعني من شهر اخر شهر ديال تسعود حتى شهر 5 و 6، يعني هاد القاعده كتبقى حتى لهاد الشهور كامله باش الطير ديالك يبقى محمي، باش ما تعداش على الطير ديالك. الاخوان ديالنا خصك تشبر الطير ديالك الا غادي تقوم باستحمام ديال الفرخ ديالك، يعني استحمام فوقاش يبدا من 12 ديال النهار ل3، لان دابا في فصل الخريف عي كتوصل 4 ل5 كيتقلب الجو، كيولي جو واحد اخر على حسب انا اللي شفت دابا واللي كنشوف دابا تقلب الجو. البارح كانت عندنا الشتاء، يعني جو واحد اخر كان بحال كأن احنا في شهر واحد، يعني كان واحد الجو واحد اخر الشتاء وهادي والجو سخون ويعني صافي الجو بدا كيتقلب. الاخوان ديالنا اللي غادي ندوشوا للطير ما بين يعني 12 يعني ظهرا حتى الثالثه ولا رابعه مساء على حسب توقيت غرينتش تقريبا، يعني
باش كلشي يعني يستوعب المسائل. يعني هاد الوقت هذه كتكون فيها حراره، ولكن ما كنقولش ما كتكونش فيها كيكونش يعني التيار هوائي كاين ولا هادي، يعني ما كنعلمش على بلاصه اخرى وما كنعرفش شنو كاين الغدا، والعلم لله. حنا على حسب النهار ديالنا اللي عايشين فيه. هنا الاخوان كنتابعوا هذه المساله هذه، وباش ما نطولش عليكم ندخلوا الاسئله ديال الاصدقاء ديالنا اللي غادي تكون يعني ان شاء الله غنجاوب على الكومنتيرات، اسئله اللي طرحوا عليا الاصدقاء غنحاول نجاوب باش ما نطولوش عليكم بزاف ان شاء الله. طلع هكا بوس اخوان ديالنا. اول حاجه هنبداو نبداو سيدي سي الكناني امين. سي الكناني امين كيف ما كتشوفوا معنا، كنتمنى ان تكونوا شفتوا، ها هو الفوقاني. سي الكناني امين اخي مصعب، طريقه نتف الريش المقصوص ولا من الاحسن يعني الطير الراسو ينتفو؟ يعني بغى يقول لي السي الامين ان الطير واش يمكن لي انا نتف ليه الريش ولا نخليه هو ينتفو؟ عندكم هنايا ثلاثه ديال الحلول، كاينين ثلاثه د الحوايج باش تبدلوا الريش وعرفوهم مزيان. دابا كاين الناس اللي كياخذ الطير كيكون الطير مقصوص ليه الريش يعني بالمقص، ولا كيكون المهم كاين شتى الطرق كيفاش كيتقطع الريش. هنا كيكون الطير باقي ما دخلش في البداله، اولا كيكون الطير خارج من اوقات البداله وتم القص ديال الريش ديالو. كيفاش غادي نقوموا؟ يعني حنا بالالغاء ديال هذا القص ديال هذا الريش هذا واللي ريش جديد. وهذه مالك انت مالك باغا طير، القص ديالو يعني جديد. هنا الاخوان اما غادي تقوم بعمليه ديال النتف ديالو شخصيا يعني باللقاط، وان شاء الله غادي نحاول نوريكم هذه العمليه هذه. ثانيا المرحله الثانيه هي انك تصبر عليه حتى الطير بوحدو يبدا يطيح. هادشي هذا كيطبق على جميع انواع الطيور حتى يبدا يطيحو هو بوحدو. ثالث حاجه الا بغيتي تسرع، انا نزيدكم هذه القضيه هذه. شحال من واحد يعني ما كانش في خبارو، انا بدي ما كانش في خباري حتى عرفتها وحاول نوصلها لكم. وبحكم التجربه ديالي الا بغيتي الطير انك تقوم يعني بتغيير الريش ديالو، يعني الريش ديالو فاسد وما بدلش وما دخلش في الساعه ديال البداله وتعطل على الساعه ديال البداله، شنو غادي دير؟ غادي تشبر داك القفز وتغطيه. مهم يتغطى اكثر مده ممكنه، ويكون الطير في منطقه دافئه، تكون منطقه سخونه شويه. هنا الطير حيحدو كيضرب في ديك البلاصه واحد 6 ايام 7 ايام 10 ايام كيبدا بوحدو يطيح الريش ويدخل في البداله، لان البداله عندها جو خاص ديالها باش كيدخل في البداله. هي ابتداء من شهر 7 8 9 كتوصل حتى ل 10، وكاين اللي كيبدا قبل 6. كنتمنى ان السي الامين كنا جاوبناك على السؤال ديالك ويكون يعني قنعك ان شاء الله. دابا ندخلوا سؤال واحد اخر. الاخ ديالنا يونس اوكا من الجزائر. اخوان ديالنا يونس اوكا من الجزائر. السلام عليكم اخوك من الجزائر. مرحبا اخونا من الجزائر ومرحبا، راكم عزازين علينا. عندي ببغاء غابوني في عينه بيضاء يعني صغيره، يعني بغا يقول لنا العين ديالو بيضاء. نصائح لترويض من فضلك وجزاك الله خيرا. اخي يونس انا عندي حلقات وما عرفتش، انا عندي مشكل في القناه ان شي فيديوهات ما كيطلعوش، وشي حوايج خصني نصاوبهم، ما عرفتش بالضبط علاش، يعني شحال من واحد كيطلعوا ليه شحال من واحد ما كيطلعوش ليه. وان شاء الله راه في القناه غادي نعاود نبارطاجي هاد الفيديوهات ديال ترويض الببغاء وكيفاش كنمشيو معاه وليطاب، لان كاينين واحد 3 ولا 4 الحلقات كيفاش قمت انا بالترويض، يعني وترويض بطريقه مباشره ان شاء الله. وكنتمنى ان نجاوبك يعني تكون اقتنعتي بهذا الجواب ان شاء الله. ندوزو للسؤال الاخير الاخوان ديالنا ديال السيده مريم. مريم هي نيدا. مريم هيدا مرحبا. بغيت نشري ببغاء كاسكو ولكن خفت مع
جربت الكناري ومات لي حتى البادجي، ولكن يعني حتى البادجي زعما راه حتى البادجي ومات ليها وقيله، ولكن كنمل منهم دغيا. بغيت ناخذ الراي ديالك. انا مريم عندي 15 سنه. مرحبا بك اختي مريم، ومرحبا يعني باي مولوع في اي عمر كان ان شاء الله. اختي مريم كنصحك وكنصح الجميع اللي عنده نفس هاد الفكره هذه، الا كنتي كتمل يعني من الاحسن، ويعني كنصيحه غادي نعطيك والله يجازيك بخير لما تقبلوها. الا كنتي كتمل من الطير من الاحسن ما تشريهش، من الاحسن ما تقتنيهش يعني. وكنتمنى ان يعني انا ماشي يعني كنعطيك كرأي، وكنتمنى انك تقبله، لان الطير ماشي واحد الحاجه اللي هي لعبه، اللي ماشي اللي واحد الجسم اللي حاجه اللي هي ما فيهاش الروح. اللي غادي الطائر الا غادي تمل منه ولا هادي وكتشوف راسك ما يعني بحال اللي كنقولوا حنايا عشاق بلال، يعني دغيا كتمل من الحاجه، هنا كنصحك بلا ما تشريه. شوف ربما يكون عندك الميول في انواع اخرى من الحيوانات، ربما القطط، ربما الكلاب، ربما الارانب، ربما انواع اخرى، لان كل واحد وشنو كيعجبو يتولع، ربما حاجات اخرين. لذلك لان الطيور كيبغيو شويه ديال الاهتمام، كيبغيو شويه ديال النظافه، كيبغيو شويه ديال الرعايه، ماشي صعابين ولكن ساهلين. وحاجه اخرى نزيدك اختي مريم، هي ان الببغاء الا خديتيه راه نورمال غادي تاخديه بواحد الثمن، يعني الثمن يفوق 1000 درهم. هنا ما كاينش انني مليت، راه الا مليتي انت غادي تخسر، وكذلك غادي يعني تهزي العبء ديال واحد الحيوان اللي من بعد ما غادي تكون النهايه ديالو. شوف فين كيفاش غادا تكون النهايه ديالو. لذلك كنتمنى ان يعني والديك ولا شي واحد كبير منك ان يدرس معك هذه المسائل هذه وتفكري مزيان في الكلام اللي قلت لك، وكنتمنى لك التوفيق ان شاء الله. انا بغيت لك تربي مثلا طوير بيروكي ولا هادي، ولكن تكون قد المسؤوليه ان شاء الله. الاخوان ديالنا كنتمنى ان الحلقه ديال اليوم تكون عجباتكم وتكون نالت الاعجاب ديالكم. غنحاولوا دائما نجيبوا مواضيع جدادين، اسئله جدادين، افكار جدادين، ولذلك ما تبخلوش علينا بسبسكرايب لايك، وخليونا الكومونتيرات ديالكم فيها الاسئله. وان شاء الله تحيه الاجمل المتتبعين ديالنا والمغاربه ديالنا والاخوان ديالنا العرب ان شاء الله في جميع البلدان في العالم ان شاء الله. تحيه كبيره وشكرا، وتهلاو في راسكم، وديروا مسافه الامان الاخوان، وديروا الحمايه ديالكم باش تحميو ماشي غير راسكم حتى والديكم وولادكم. وتحيه كبيره، وتهلاو في التطويرات ديالكم.